نتيجة القصف والدمار اللي عم تحدثه طيارة النظام المجرم، انطلقنا بالتفكير بمشروع بحيث انه نقدر نستخدمه كمنقذ للجرحى بدون حدوث خسائر بشرية. وهاي النقطة هي اللي خلتنا نوجه تفكيرنا كطلاب ميكاترونكس مقبلين على التخرج بمشروع اللي هو مشروع الدرون لإنقاذ الجرحى. هي ظروف الكورونا المنتشر عالميا واللي أدى إلى زهق كثير أرواح للأسف، فهاي أخذت من تفكيرنا حيز لدمج المشروع أيضا في موضوع الكورونا. زدنا من مهامها هي تساعد في بخ ورش المعقمات بحيث انه وتعقيم الساحات بحيث انه نختصر الزمن ونزيد موثوقية البخ والتعقيم. ركزنا على هذا الموضوع انه بحيث ننفذ تعقيم عن بعد، تعقيم مساحات، تعقيم منشآت كبيرة، نعقمها بدون تدخل البشر، اطفاء حرائق. فخطرت لنا هاي الفكرة انا وبعض الزملاء انه نحن كمجال هندسنا انه نطور على يعني عربي مقطورة. العربي المقطورة عبارة تحتوي هلا حاليا نحن مصممينها لانه اطفاء حرائق او مبيدات حشرية، بخ مبيدات حشرية زراعية او تعقيم منشآت ضخمة. فهاي التجهيز يحتوي على مجموعة من التجهيزات الميكانيكية، من خزان السائل، بكرة للف الخرطوم، اللي الخرطوم هو، وهاي العملية كلها فكرتها انه الطائرة الدرون هي اللي بتقوم بحمل الخرطوم، بحمل السائل بحيث انه ما تشيل الخزان. هلا حاليا نحن انهينا المرحلة الثانية ان شاء الله، انهينا المرحلة الثانية بحيث انه تجهيز العربي اتمينا على اكمل وجه، تجهيز الطائرة. بقى علينا مزوج طيارة بالعربي طبعا برمجيا وميكانيكيا، ومرحلة التجربة إن شاء الله قريب. بفضل الله وصلنا للمرحلة الأخيرة لتجريب المشروع، لإنهاء المشروع والتجريب. وحاليا في عندنا طيارة راح تحمل خرطوم موصول مع العربي فيها خزان ماء بالإضافة لمضخة وبكرة. يتم التحكم بالعربي عن طريق جهاز عند أخونا عوض راح يشرح عنه. هذا الجهاز عندنا إياه للتحكم بالعربي وأوامر جميع أوامر العربي، بحيث يصير مزامنة بين الأفعال بالعربي والأوامر تبعية الطيارة. راح ننفذ تجربة حاليا هي تجربة إطفاء حرائق عشوائية. في حال حصلنا على الدعم او في حال صار عندنا امكانيات ممكن نحن نطبقه على تجهيزات ضخمه، وممكن نحن نطور ونكبر بهاي الطائره. ممكن تحمل خرطوم اطفاء حريق نظامي وزنه 35 كيلوغرام، ممكن نطور عليها بكافه الخيارات.